هسه اني رجعت من الونسة، كلش تونست بدون لا احد يعرف. هسه خليني ابدل لا قبل ماما تجي وتشوفني. يلا بسرعة بسرعة بسرعة، يلا يلا يلا. والصباح اصبح الملك. محمد محمد محمد، يا محمد. نعم، يلا قوم، ما شبعت من النوم؟ لا لا، قام. شويت معاج، قلت لك قوم. حاضر حاضر، روحي قبل ما اقوم. رجل على رجلك معاودة، تفو عليك. يولي شلون زوج من باب الشرجي، والله يا الله خله قاعد الجهال المصيبة. يا جهال يلا قوموا، يلا يلا قوم، الساعة 10 الصبح. يلا صباح الخير ماما، صباح الخير. يلا قومي لك. نعم ماما، يلا قومي ماما، نعداناني ما اريد اقوم. ليش؟ بارحة مو نمتي الساعة 10 لو ساعة بيش؟ اها صراحة البارحة نمت الساعة 11. 11؟ قلت لها 11 وفزت، إذا أقولها بالوحدة. أنا مو 100 مرة قالت لا تنامين فوق 10؟ يعني بعد شو أسوي ماما، سامحيني الله عليك. حاضر يلا روحي غسلي وجهك، ما أريد أنام. ما تنامين، إذا تنامين كل ساعة كب عليك مي بارد ثلج. خلاص خلاص يلا ولي. قال شنو؟ قال نايمة الساعة 11. رقية يا رقية، رقية. نعم ماما. يلا قومي. شكو؟ يلا قومي. يشكو؟ قومي. حاضر. طلعي برا خلي ابدل. هي هاي اخلاقك؟ ثو ايش بيها امي؟ بسم الله، والله شلون اخلاق يا ابو اخلاق. ايش بيها امي؟ ابدل احسن لي. صباح الخير، صباح النور، صباح النور. يا ربي شلون نعسانة. ماما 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 وينك؟ هياتني تسوين؟ جاي اطبخ لكم غدا بدال الريوق. ماما الساعة 10 يا غدا. اي عادي؟ استغفر الله رب. شوف هذيك والله كاتشب. انا مو 100 مرة قلت لك لا تشربين الكاتشب؟ ما دا اشربه، دا اكله ولا تاكلي. ما يصير ما يصير. تعونجيني؟ بسم الله بسم الله، والله مو قصدي والله مو قصدي والله مو قصدي والله مو قصدي. بسم الله بسم الله. تعاندني القندلة. خل اكمل بس علفهم للبقر. صباح الخير ماما. صباح النور والسرور. ها يا هاي مرتي والله مخبلة مثلك. ماما كافي كفافة تاكل ضلوعك ان شاء الله. قص. هف قلت ايش بيها امي؟ والله ما اعرف. قعدي بس قعدي. ولا اقول لكم انا راح اكل الاكل كله. ماما ليش تاكلين اللحم؟ مو زين عليك، ترى يسوي دود، عسى ما يسوي لي عقارب. المهم اريح قلبي من يومكم وما اوكلكم. زين ليش احنا سوينا لك؟ ما سويتوا لي شي. يلا هيك يلا، ما ادري اليوم اسوي لكم اكل. يلا ما جاي عبالي اسوي لكم اكل. يلا يلا. هاي الثلاجة بها اندومي، كورن فليكس، شوف شو تسوون. يلا. ايش بيك ماما؟ شبت بيك ما انطفت؟ قولي امين امين واخلص من هذا الوجه. شنو؟ دقح، ماكو شي. ترى راح تزوعين، مو تقحين. كلب، استغفر الله، منين ما افر لها ترجع لي. شنو؟ ماكو شي، دعطس. ايش بيك اليوم؟ انفلونزا؟ لا لا، ماكو شي. زين، يلا. يا هاي صديقتي تدق علي. الو الو، hello hello، امال، شلونك؟ والله زين الحمد لله، انت شلونك؟ بخير اذا انت بخير. فضي، شكو خير؟ اقول لك اليوم اني عازمتك الساعة 4 العصر، عندك شي؟ اها، لا اكيد ما عندي شي، اكيد اكيد. متأكدة انك فاضية؟ اي متأكدة، كل زين. اي زين، دي يلا ماما تصيجوش، تعالي. اي اكيد، يلا مع السلامة حبي، يلا bye bye bye. شوفوا بنات، اني اليوم معزومة يوم صديقتي آمال، اكيد تعرفوها مثل ما سمعتوا. اي ماما سمعنا. تتهنين. الساعة بيش؟ يا ساعة 3:30، لازم هسه اروح اتجهز. هاي شبيك ماما؟ على كيف؟ لازم هسه اتجهز، لازم هسه اتجهز. طولت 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 طولت. شو البس؟ هذا حلو، هذا حلو، مو؟ اي حلو هذا. هسه احط ميك اب على السريع، واق شمس، بعد احط حمرة، صبغة ظافر، blush، تليفوني، والجنطة، ولازم هسه اروح ضروري. يلا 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 بنات، bye bye، انا راح اروح. Bye bye. وين رايحة؟ خير يا طير؟ رايحة يم صديقتي. عندك مانع؟ لا ما عندي، سلامتك. شكرا يا احلى رجل بالدنيا. شكرا حياتي. Bye bye bye. زهراء باعي، اي تشوفين K-drama بس بالحياة الواقعية. هو هذا البيت مو؟ اي هو هذا. منو؟ أنا صديقتك. هلا حياتك، شلونك يا عمري؟ والله زين الحمد لله. لا انت زينة حياتي اكيد. تعالي تفضلي تفضلي تفضلي. زاد فضلك حياتي. لا انت زينة، انا هم زينة حياتي يا روحي، اعشقك والله. صار لنا هواية ما متشافين. شو قاطعة؟ يا قطاعة. تعالي يلا يلا خلينا نقعد. يلا ايش تحبون تشربون؟ حياتي ما اريد اي شي يا عمري، شفتك كافية. انا مو قلت لك تعزميها؟ تعزميها؟ ترى صديقتي شلون ما عزمها خبلة اتي. انا صديقتك وبس، والباقي خس. انت الخس، قعدي بس. ايش بيها صديقتك؟ ما ادري، ما عليش منها، هي شوية فخورة. قال فرفورة، قال فرفورة شنو؟ فرفولة لو فرفورة؟ يا ايش بيها صديقتك؟ والله ما ادري، كلش اقعد بس ما فيها. طول فلفولة، هو الفلفولة. ترى ما قلتش، يعني صديقتك اللي قالت فلفولة. فلفولة قال فلفولة. وفيها ما منها. المهم هسه اني مسويت لكم عصير يجنن بالليمون. حياتي عاشتيج العصير كلش يجنن. حياتي ايدك العايشة. ما عرفتيني؟ صديقتي حسنية. حياة هلا حسنية. فرفورة، معلش هي تحب تعيد بالكلام. عادي عادي. شنو رأيك اخذ لك جولة بالبيت؟ ليش، شنو هي صاحبة البيت؟ لا عادي، يعني تراها صديقتي. تعالي حياتي الكوب. اول شي مثل ما شايفة هنا الصالة. وهنا المطبخ، okay. وهنا الحمام، هذا الدش، okay. هاي الغسالة يعني مثل ما شايفة، okay. وهنا المطبخ، وهنا الحمام مثل ما انت شايفة، وهنا الغسالة البسيطة، وهنا مغسلة، okay. وهنا الاشياء، okay، واكلي، okay. وهنا البالكون، وهنا اغراضي واشياء التصوير. حلو حلو، عشتيلك حياتي. تعرفين شقة على قدي. اي شكو بعد. بس ممكن تجيبي لي مي؟ شنو اجيبلك مي؟ اي لا، انا رجلي مكسورة. حياتي تعالي خل ادليك على المي. جتني فكرة. ها نعلمك. يلا تعالي، يلا تفضلي، تفضلي تفضلي المي. شكرا. لعد تليفونك وين؟ اني؟ ايه لعد اكو غيرك. خلاص سكتي فضحتينا. ايش بيها صديقتك؟ ما بيها شي، طبيعي. لا طبيعي ولا بلاش. وين تليفونك؟ ما ادري، خل ادوره. وينه ربي، وينه وينه يا ربي، وينه وينه؟ ولا بالثلاجة، بالفرن، لا هنا هم لا. شنو لعد وينه، وين راح؟ معقولة ورا الاندومي؟ لا. معقولة ورا المربى؟ هم لا. ورا التلفزيون؟ هم لا. جوا الطبلة؟ هم لا. وينه؟ انا اشك بصديقتك بايكته. شنو بايكته؟ شنو؟ Excuse me، أنا ما اسمحك تقولي لي هذا الكلام. أنا بنية مترباية على أصول وما أسرق حاجة ولا مرة مادة إيدي للناس. افتهمتي لو لا؟ ما أسمحك تحكين وياي بهذا الكلام. Excuse me، رجاءً نجاءً نجاءً، بعينك وبعينك وببطنك، سمي اللي سمك مسمومة. أكيد يا بايك. شوفي جنطتها. لا هاي صديقتي، أنا واثقة بيها. شوفي جنطتي إذا أنت ما واثقة، بس تستحين. شوفي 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 شوفي. لا ما راح أدورها، دوريها قلت لك. هذا تليفوني. معقول أسويها؟ والله مو أنا البايكته، أنت اللي حطيتي يا كذابة. يلا امشي ولي من بيتي، يلا يلا يلا. كذابة منافقة. معقولة تحجين وياي بهالكلام بعد هالعشرة والسنين اللي قضيناها ويا بعض؟ تحجين وياي بهالكلام على مود هاي الفقيرة؟ شوفي أنا أحلى منها، أني مو على الحلوة والمو حلوة، أني على الثقافة، بس للأسف طلعتي مو مثقفة ومكارة. مكارة؟ إيه مكارة. طلعي يلا من البيت يلا. ما ليش بيها تولي، أنا حتى بعد يعني ما راح أصادقها، ويعني طبيعي يعني كل صديقة مكارة هيك، بس يعني مو انتي حياتي. يا قلبي للأسف لازم أروح، يعني لأن يعني هسه صار الليل، فللأسف يعني حياتي. أشوفك باكر. لا أبقي وين رايحة حياتي؟ لو أقدر كان بقيت أكثر من هيك، بس يعني هسه لازم أروح أنوم الجهال وتعرفين يعني حياتي. عيديها عود حياتي. Bye bye bye. أشوفهم نايمين. هاي وينهم؟ بسم الله الرحمن الرحيم، شو كلهم نايمين؟ شبيك؟ شو انت الوحيدة اللي نايمة؟ ما اريد، استغلت الفرصة بغيابك وقعدت اباوع تلفزيون. ماكو تلفزيون، يلا شنو رأيك ماكو تلفزيون؟ او يلا انتو هم قوموا صعدوا ناموا. لعد وين اخت الزهراء؟ برا. زهورة حياتي، ماماتي شهدتش نايمة برا، قومي قومي يلا، قومي يلا انتي وخواتك، يلا يلا روحوا ناموا، يلا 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 يلا. حاضر يلا خل نروح ننام يلا.